السلام عليكم. في هاد الفيديو ان شاء الله نشوفو كيفاش نرسمو هاد لي فورم كاملين، يعني ريكتونغل بلان، وكيفاش نكتبو اون شين د كاركتر، وكيفاش نديرو سيركل، كيفاش نصوبو واحد لارك. دونك هاد لارك هذا وهذا واحد هو ارك مي هو بلان، دونك هذا ارك مي بلان. دونك وغنحاولو نستافدو من واحد لا كلاس اللي ديجا بريديفيني في جافا اللي هي كانفاس. هاد لا كلاس كانفاس هي كلاس مصوبينها لنا خاصة باش إلا بغينا نصوبو دي كومبوزون حنا ديالنا، أي كومبوزون بغينا نصوبوه خصنا نإيريتيو من لا كلاس كانفاس. كلاس مصوبة باش إلا بغينا نديفينيو دي كومبوزون خاصين بينا. دونك حنايا في نطاق الاستعمال ديالها نحاولو، حيت اصلا لي كومبوزون ديما كيتصوبو بدي ديسان كيكونوا روسوم ولا دي زيماج ولا، دونك تيكون ديما لي ديسان لي كومبوزون هما الاغلبيه دي زيماج ولا دي ديسان. دونك غنحاولوا دابا نشوفوا كيفاش نقدروا نستافدوا من هاد لا كلاس هادي، وفي نفس الوقت نحاولوا نرسموا هاد الاشكال هادو، سواء نكتبوا دي تكست ولا نرسموا ريكتونغل ولا فيل ريكتونغل ولا سيركل ولا سيركل بلان ولا ارك ولا ارك بلان. نتوكلوا على الله. نحاولوا غنديروا لا كلاس ديالنا extend. لا كلاس ديالنا غنقولوا انها extend canvas. extend canvas هكا. دونك ولا فونكسيون بريديفيني كاينه في لا كلاس كانفاس اللي هي بانت اللي كتكلف بالديسان. دونك هنايا غنديروا لا ريديفينيسيون ديال لا فونكسيون بانت باش نقدروا نرسموا شي حاجه. كليك على اونطري. دونك هذه لا فونكسيون اللي مكلفه بالديسان. جي هاد لوبجي غرافيك جي، هذا الجي هو لوتي اللي يمكنني من الديسان في الفينيتر ديالي. يعني هذا هو لوتي باش كنرسم في الفينيتر، نقدروا نقولوا في البانو ديالنا. هذا هو لوتي اللي يمكننا نرسمو ياش في البانو ديالنا. غنحاولوا نكرييو شي فينيتر. غندير هنا جي فريم اف ايكال نيو جي فريم. بهاد الطريقه نعطيوها شي تيتر ديالها، كونترول سي. نحدو نديفينيو لا فيزيبيليتي ديالها اف بوين سيت فيزيبل ترو، اف بوين سيت سايز. نحدو لا طاي ديال الفينيتر ديالنا 500. اي غنحاولو نكرييو اوبجي دو تيب ديسبلاي غرافيك. نديرو اوبجي دو تيب ديسبلاي غرافيك بهاد الطريقه، ديسبلاي غرافيك. دونك يعني هذا بمعنى ان هذا هو الكونترول ديالنا اللي بغينا نخدمو به. ايكال نيو ديسبلاي غرافيك هكا. اي غنديرو اف بوين اد دي. هاد المرحله هادي نديرو ليكزيكسيون، نشوفو شنوهي الريزولتا. حنا اكزيكوتينا لحد الان ما بان والو. علاش؟ لان ما درنا هاد كان لوتي كانفاس هو اللي عندنا، هاد ديسبلاي غرافيك هي اللي عندنا في الميديو، حيت اجوتيناها مباشره في الفينيتر ديالنا، بمعنى اجوتيناها في الميليو سونترال، في لا بارتي سونترال. يعني حيت باغ ديفو البانو اللي كيكون اسوسي للفينيتر ديالنا تيكون بوردر، وملي تيكون بوردر لي اوت وكان اجوتيو شي اليمون في الفينيتر، راه اوتوماتيكمون كيتاجوتا في لابارتي سانتر. يعني دابا الكومبوزون راه كاين، مي بويسك ما درنا فيه حتى شي حاجه، لا ايماج ولا ديسان ولا حتى شي حاجه، ما باننا حتى شي حاجه. دونك غنحاولوا ندوزو لا فونكسيون بانت ونحاولوا نرسمو حاجه بحاجه. اول حاجه نبداو نكتبو اون شين كاركتير. غنقول له جي بوين درا سترينغ هكا، ونعطيوه لاشين اللي بغينا. نكتبو شين اللي بغينا، ولا نكتبو compétence center point ma. نكتبو لومبلاسمون ديالو x ديالو 40 et y.
40 par exemple. exécuter. شوفوا واش عيبان لنا هاد التكست. دونك ها هو بان لنا التكست ديالنا في الفينيتر. غنحاولوا نكتبوا دابا. لا بغينا لاغيير بلان ديال هاد الكومبوزون ديالنا، بمعنى دابا هذا اللي كنصوبو راه غرافيك واحد الكومبوزون. نقدروا نصوبوا ما بغينا، نحطوا ايماج، نحطوا تكست، نحطوا دي ديسان، شنو ما بغينا. ليسونسيال اي كومبوزون في جافا هما دي كومبوزون مرسومين معتمدين على، سواء نقدروا نيريتيو من كانفاس باش نصوبوا لي كومبوزون ديالنا، ولا نقدروا نيريتيو من جي كومبوننت. دونك جي كومبوننت هي لا كلاس اللي كيريتيو منها كاع لي كونترول ديال جافا، وكتخدنا حتى حنا الا بغينا نيريتيو من هادي ونصوبوا لي كومبوزون نقدروا نيريتيو من هاد لا كلاس هادي. دونك هنا غنحاولوا نديرو سيت باك جراوند ونحدو لا كولور داريير بلان. سيت باك جراوند ونعطيو لا كولور داريير بلان. دونك هنا غنديرو color بوان وايت باش يكون لا كولور داريير بلان ديال لا فينيتر ديالنا ديال الكومبوزون ديالنا بلون. اكزيكوتي هكا. اي ابري غنحاولوا نرسمو شي ريكتانغل. غنقولوا جي بوان فيل ريكتانغل. دونك نرجعوا للشيما ديالنا نشوفوا شنو عندنا مطلوب. هنا كتبنا كتاب التكست ديالنا، غنرسمو دابا ريكتانغل بلان. غنديرو جي بوان فيل ريكتانغل ونعطيوه لي كوردوني باغ اكزومبل ديال اكس y 30 لا لارجور ديالو اي لا هوتور ديالو 80. اي نيكزيكوت. شوفوا شنو يعطينا. دوك عطانا ريكتانغل بلان. دونك نقدروا نشونجي لا كولور ديكريتور عن طريق 7 فوغوند ولا جي بوان 7 كولور. غنديرو جي بوان 7 فوغوند باش نحدو لا كولور ديكريتور. غنقولوا له كولور بوان ريد باغ اكزومبل باش لا كولور ديكريتور ديالنا تكون روج. شونجيو لومبلاسمون ديال الريكتانغل باش يجينا باغ اكزومبل لوان الكومبيتونس سانتال. نيكزيكوتيو. دوك عطانا بهاد الطريقه هادي. نشوفوا لا فورم اللي عندنا هنا موراها. غنحاولوا نرسمو اوفال. هاد لوفال هادي نحاولوا نرسمو شي اوفال. دونك غنمشيو غنديرو جي بوان دراو اوفال. نعطيوها اكس و y ديالها. نديرو لها باغ اكزومبل 100 هكا 100. لا لارجور ديالها غنديرو باغ اكزومبل حتى هي 100 اي لا هوتور غنديرو 100. نحاولو نيكزيكوتيو. دونك هي اوفال اكس. لا فالور ديال اكس ماشي هنا في السونتر، لا فالور ديال اكس هنا اكس 100 وهنا y 100. هنا اكس 100 وهنا y 100. ولا لا لارجور ديال العرض ديالها 100 والارتفاع ديالها 100. غنحاولوا نصوبوا لوطر كومبوزون اللي هو دونك غنصوبوا باغ اكزومبل هاد لوفال اللي هي بلان. هاد لوفال اللي هي بلان نديرو عاوتاني جي بوان فيل اوفال ونعطيوها اكس ديالها باغ اكزومبل اكس نديرو باغ اكزومبل 130 ولا نديرو 200. y نديرو باغ اكزومبل 300. لا لارجور نديرو هاد المرة 50 ولا هوتور نديرو 50. ونكزيكوتيو هكا. دونك ها هي جاتنا اكس 200 هي هادي هي اكس 200 فين بدات، y 300 هنا فين بدات y 300 هنا فين بدات. اي ابري غنحاولو نرسمو هاد لارك اللي عندنا هنايا. نحاولو نرسمو هاد لارك هذا. نرسمو هاد لارك اللي عندنا هنايا باستعمال هكا. نقولو جي بوان فيل ارك.
جي بوان نقدروا نرسمو باغ اكزومبل دراو ارك باش نرسمو لارك اللي فيد، باش نرسمو هاد لارك اللي هو فيد، هذا لارك اللي فيد. غنقولو جي بوان دراو ارك، غنعطيوه لومبلاسمون ديالو فين غنرسموه. باغ اكزومبل هنا البارامتر الاول هو اكس و ايكغيك، غنديرولو اكس ايكغيك ديالو هي نفسها ديال لوفال لي بلان باش نقدروا نعرفوا لا بوزيسيون ديالو، البلاصه ديال نديروه في نفس البلاصه ديال لوفال باش نعرفوا اكس و ايكغيك فين غتجي. غنديرو هنا 100 100. غنديرو هنا لا لارجور ديالو و لا هوتور ديالو. دونك ندير باغ اكزومبل هنا 50 وهنا 50. ستارت اونغل غندير باغ اكزومبل 0، و ارك اونغل غندير باغ اكزومبل 80 90. نحاول نيكزيكوتي ونشوفو الريزولتا. دونك رسم لي ها هو اوفال، هذا سمحوا لي ارك هو هذا، هاد لارك هو هذا. دونك الا انتبه هنا اكس ديال هاد الاوفال، اكس ديال هاد لارك. دونك هنا عندنا درنا العرض ديالو 50 والارتفاع ديالو 50. العرض ديالو 50 والارتفاع ديالو 50، ودرنا هنا 0 وهنا 90. واخا نبداو بهادي ديال 90، انا نردها 100، نردها اي فالور، هادي زاويه نردها لا فالور اللي بغيت. ندير باغ اكزومبل 180. اكزيكوتي اوكي. دونك شوفوا شنو ولات. دونك ولات 180 درجه، ولات 180 درجه. واخا دونك هنا اكس ايكغيك شنو المحل ديالهم الاعراب؟ اعتبروا هذه دائره، ها هي دائره هنا كامله. دونك بحال الطريقه ديال الدائره العاديه تيكون اكس ايكغيك هنا فين عندي 100 100، يعني ماشي في الميليو وماشي هنا وماشي هنا، فهاد البلاصه فين عندي اكس ايكغيك. دونك هنا درنا له 180. هذه الزاويه دابا ديالو الدوره ديال الارك، شحال الدوره ديالو. دونك هنا نقدروا نديرو باغ اكزومبل 240. اكزيكوتيو عاوتاني نشوفو شنو هي الريزولتا. اوكي دونك ها هو عطاني 240 في الدوره ديالو. دونك نقدروا نديرو دائره 360. اكزيكوتي هكا. دونك ها هو عطاني دائره باستعمال ارك. واخا دونك عرفنا هذا شنو غيدير لنا. ندوزو نشغلو نديرو هنايا 120 ونحاول اكزيكوتي عاوتاني باش نشوفوه. دونك زيرو، ركزوا معايا، زيرو عندها علاقه بالبلاصه فين كينطلق، مش من الزاويه ينطلق. فين غينطلق؟ هنا زيرو، هادي هي زيرو، هادي هي 90، هادي هي 180. حنا ماشيين. دونك هنايا نقد نقولو ينطلق من 30 دوغري، ينطلق من هنا ويدير لي 120. غنمشي نديرو ينطلق من هنا، ما ينطلقش من هنا، نقولو ينطلق من هنا. غنديرو باغ اكزومبل 30 هكا ونيكزيكوتي هكا. اوكي دونك ها هو ملي ينطلق من 30 ودار لي 120، 30 ودار لي 120. دونك هادي هي الديبار ديالو. منين شنو هو لونغلي، شنو هو لونغل اللي غينطلق منه. نفيرميو هادو فتحنا بزاف. دونك هنا هكا بهاد الطريقه هادي نحبس هادو كاملين، غن اكزيكوتي عاوتاني. دونك هنا احنا درنا لارك 30 120 30 ها هي و 120. غنمشيو نشوفو هاد 50. دونك عرفنا هذا منين وهذا شنو هو الضوء ديالو في ارك. دونك هذا هو عنده علاقه مع الديبار منين غيبدا. 120 عنده علاقه شحال الدوره ديالو، يعني واش غيكون الدوره غيدور بنص دائره ولا غيدير ربع دائره ولا غيدير شحال اون دوغري. نحددو لا فالور اللي بغينا. بيان سور 50 هي هاد المسافه هكا. الا كملت الدائره كامله تقد تجي باينه. هنا غنكمل عندي باغ اكزومبل غندير هنا 100 باش نكمل الدائره. ندير هنا زيرو باش تكون واضحه، وعندي هنايا واخا ما دارش زيرو بامكاننا نديرو 30 ونديرو هنا 360 ونيكزيكوتي هكا. اوكي
دونك هاي هاد 50 هي هاد العرض هذا، هذا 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 وهذا، هاد العرض والارتفاع، العرض والارتفاع. اجي نبدلو في الارتفاع ديالها نشوفو شنو يعطينا. ندير هنايا باغ اكزومبل 100، كبرنا في الارتفاع ديالها. اوكي، دونك شنو عطاتنا؟ ها هي ولات دائره. شوف كيفاش دايره بحال اوفال، يعني ماشي لابد انني نكمل هنا 360، كان بامكاننا نديرو هنايا باغ اكزومبل 60 ونيكزيكوتي وندير اوكي. دونك عطانا، ها هي انطلق من الزيرو، انطلق من الزيرو. دونك دابا ما ننساوش انه راه 100، يعني هذا هو 100 هي هذه كامله، وهذه هنا 50. دونك دابا تعرفنا على لارك، يعني كيفاش كنتعاملوا معاه. غنحاولوا دابا نصوبوا في الارك، نشوفوا كيفاش كنخدموا في الارك. دونك هنا غنديروا جي بوين فيل ارك، ونعطيوه باغ اكزومبل، اكس ديالو. نديرو، نحاولوا نديرو اكس نفسها ديال لوفال اللي هي بلان. نديرو باغ اكزومبل، عاد جينا ما عاديش واضحه بزاف، نديرو ولا ندير هكا، نديرو جي بوين سيت كولور، ونعطي شي كولور دو كريتور. نقول له هنا كولور بوين غرين، كولور بوين غرين هكا. ونمشيو ونديرو لا بوزيسيون هي نفسها ديال هاد الفيل اوفال، 200 300. والعرض فيل اوفال فيل ارك. دونك نديرو العرض ديالو، نقدرو نديرو لا فالور اللي بغينا. دونك حنا عارفين العرض ديالو، نديرو باغ اكزومبل 50، نديرولو 50. ستارت اونغل غنديرلو هنا 0، ارك اونغل نديرلو باغ اكزومبل 90. نكزيكوتيو ونشوفو شنو يعطينا هذا. اوكي، دونك ها هو عطانا هذا الربع. حنا شنو قلنا له؟ قلنا له اكس ايكغيك عطينا نفس لا فالور ديال هاد الفيل ديال من ديال فيل اوفال. ها هي نفس الحاجه، بمعنى 200 300 هي هادي هنا فين كاينه اكس ايكغيك. هو كيعتبرو دائره، كيخدم عليه بحال الخدمه ديال الدائره. دونك هكا عندنا دائره. شنو عندنا عطيناه 50 هنا اللي هي، عطيناه 50 اللي 50 200 300 هي هذه هي اكس 200، و300 هي هاد ايكغيك هادي اكس هنا 200 و300 هي ايكغيك. قلنا له العرض ديالو غيكون 50، يعني هاد لا فالور هادي غتكون 50، وهذا ارتفاع. يعني الا كملت الدائره غتبان لي هادي كامله 50 وهادي كامله 50. دابا هذا ربع دائره. دونك هنايا الانطلاق ديالو قلنا له من الزيرو للزيرو هي هادي. نقدر نمشي نديرو الانطلاق ديالو هي 90. 90 شنو هي غتكون؟ هي 90 هي هادي. وغيدير هادي 90 هي الزاويه ديالو، ها هي 90 هي الزاويه ديالو، وهاد 90 هي الديبار ديالو. الا بغينا نفس الحاجه، بغينا دائره كبيره، غندير هنا 0 باغ اكزومبل. ندير ماشي لابد ندير هنا 0، انا ندير هنا 90، نخليها 90. غندير هنا 360. دونك كينطلق هو الديبار ديالو ابارتيغ من 90، وهي 360. ما نكملش 360، ندير باغ اكزومبل 350 باش نشوفو الانطلاق ديالو. هكا اكزيكوتي اوكي. دونك هكا ها هي انطلقت من هنا، انطلقت من هاد البلاصه هي فين انطلاق، دارت بزاويه 350 وهذا عطاني هاد لاكاد. دونك هذه هي الطريقه اللي كنتعاملوا معاها مع دي ديسان ديال الانواع اللي هما لي زارك ولي ريكتونغل ولي فيل ريكتونغل وليكريتور. دونك هاد كانفا هي لا كلاس مصوبه لنا باش نقدروا نيريتيو منها ونديفينيو دي كومبوزون يعني ديالنا حنا بغينا نصوبوهم، بحال لي كومبوزون اللي شفنا في في السوينغ. نقدروا نديفينيو دي كومبوزون خاصين بينا عن طريق هاد لا كلاس هادي. كنتمنى يكون الشرح يكون واضح، وبيان سور اللي عنده شي اسئله ولا اللي عنده شي اقتراحات يقدر يطرحهم لنا في لي كومونتير. والسلام عليكم.